السيك حديدان، اشنو كتقول في هذا الكلام اللي قال السيهم اسحاق؟ بغيتك نعم اسيدي لا جات على خاطرك وما ديرهاش مني قلة الصواب. تسول اسحاق يقول لكم منين جاب الغربال. السيك اسحاق، منين جاك الغربال؟ نعم سيدي، ولدوا لي التبق ديالي. شنو هو؟ هي دابا الطبق ولا كيولد كشغل بنادم. بلاتي نعم اسيدي، اسمح لي لا قجرت عليك، راني مظلوم. بغيتكم تسولوا اسحاق تقولوا ليه اجرى الغربال ديالو اللي قال لكم عطاني. اجرى السي الغربال اللي عطيتيه. نعم سيدي، توفى، مات الله يرحمه، ولاني ماشي عندي انا في الدار، عند حديد دار. وداك الشيء نعم سيدي باش طلبت منه يغرموا ليا. واش دار لكم هادشي؟ واش هذا ماشي هدران؟ هذا ماشي الحماق بعينيه؟ اش كيتسحب ليكم عند روسكم؟ دابا انا ما عندي ما يدار، نبقى مقابل حمق بارك يهدرف عليا. الغربال مات، الطبق ولد. واش كي نوضوا عيدوا عليا من هنا، نوضوا سيبوا عليا الوقفه، يلا.